600 موظف من أصحاب الخبرة والكفاءة عكفوا على تقديم الخدمة لأكثر من 120 ألف مسافر، بالإضافة للإشراف على حركة أكثر من 100 ألف إرسالية من البضائع التجارية والإغاثية خلال العام 2020. يعتبر معبر باب الهوى هو المعبر الرئيسي الذي يربط المناطق المحررة بالعالم الخارجي، كما ويعتبر شريان حياة المنطقة، حيث تدخل منه جل مستلزمات المواطنين. وتعتبر الإدارة المدنية في معبر باب الهوى من المؤسسات الرائدة في مجالها، من حيث جودة الخدمة والنخبة المتخصصة العاملة والاستمرارية في التميز على مدى سنوات رغم اختلاف الظروف المحيطة، حيث تعمل إدارة المعبر على تقديم خدماتها لمختلف شرائح المجتمع وفق الإمكانات المتاحة. قسم الهجرة والجوازات. انخفضت أعداد المسافرين في هذا العام مقارنة بالأعوام الماضية، وذلك بسبب جائحة كورونا، حيث لم يكن هنالك إجازات في الأعياد ولا موسم للحج، عدا عن توقف دخول مسافري الترانزيت والطلاب. وقد بلغ عدد المسافرين في عام 2020 أكثر من 120 ألف مسافر، المغادرون منهم 50 ألفاً والوافدون 70 ألف. مكتب التنسيق الطبي. كان لجائحة كورونا أيضاً تأثيرها على أعداد المرضى الداخلين إلى تركيا، حيث انخفضت أعدادهم مقارنة بالأعوام الماضية. وقد بلغ عدد الحالات الطبية الباردة التي دخلت للعلاج في تركيا قرابة 3150 حالة، جلهم من مرضى السرطان والقلب. أما بالنسبة للحالات الساخنة فقد بلغت قرابة 2450 حالة. وقد قامت منظومة تتبع الحالات الإسعافية التابعة لمكتب التنسيق الطبي بمتابعة جميع هذه الحالات في المشافي التركية، كما واستقبلت كوادر المكتب جنازات المواطنين السوريين الذين توفوا في تركيا، وقامت بتسليم جثامينهم لذويهم، حيث بلغ عددها قرابة 2000 جنازة. أمانة الجمارك. قسم الحجر الصحي والزراعي. قام قسم الحجر الصحي والزراعي بالكشف على 25 ألف إرسالية محملة بأكثر من 655 ألف طن من المواد الإغاثية والزراعية والطبية، كما تم إتلاف 5 شحنات لعدم مطابقتها للمواصفات القياسية المعتمدة. أمانة الجمارك. قسم شؤون المنظمات. بعد صدور قرار مجلس الأمن في شهر يوليو من العام المنصرم، أصبح معبر باب الهوى المعبر الوحيد الذي تدخل منه قوافل المساعدات الأممية للمناطق المحررة. وقد استقبل المعبر في العام 2020 قرابة 19500 شاحنة محملة ب 385 ألف طن من المواد الإغاثية. وقد بلغت نسبة إدخالات المساعدات المقدمة من الأمم المتحدة قرابة 59%، بينما أدخلت بقية الجمعيات والمنظمات 41% من هذه المساعدات. قسم الحراسات والمرور. قسم الشؤون الداخلية. تحتوي هذه الأقسام على 200 موظف من أصحاب الخبرة والكفاءة، مهمتهم حفظ الأمن وتسيير الدوريات، بالإضافة لضبط المخالفات وضبط حركة السير. مركز التدريب والتطوير. أنشئ مركز التدريب والتطوير في معبر باب الهوى، وذلك بغرض رفع كفاءة العاملين في المعبر وزيادة خبرتهم وصقل مهاراتهم، حيث أحدثت عشرات الدورات التدريبية في مختلف المجالات حضرها أكثر من 400 موظف. قسم الإشراف الفني. يهتم هذا القسم بتنظيم كافة مرافق المعبر من مباني وحدائق وساحات، وقد أنجز العديد من المشاريع لتطوير البنى التحتية في المعبر. ويتبع له قسم المشاريع الهندسية الذي يختص بتنفيذ المشاريع الحيوية التي يقوم المعبر بتمويلها وتنفيذها. قسم المشاريع الهندسية. ما فتئت إدارة المعبر عن تقديم خدماتها ومشاريعها لأهلنا في الشمال السوري، حيث قامت وبالتعاون مع غرفة تجارة وصناعة سوريا الحرة ومكتب تنظيم الشحن بإطلاق عدة مشاريع خدمية ضخمة، وذلك لتطوير أهم القطاعات الحيوية التي تهم المواطنين في المناطق المحررة. ومن بين هذه المشاريع التي قام قسم المشاريع الهندسية في معبر باب الهوى بتنفيذها: أولاً، مشروع توسعة وتعبيد أوتوستراد إدلب باب الهوى،
والذي يبلغ طوله قرابة 35 كيلومتر، حيث تم إنجاز مرحلتين من هذا المشروع الهام، وسيبدأ العمل لاحقا في المرحلة الثالثة منه. ثانيا، مشروع صيانة وتعبيد الطريق الواصل من دوار مدينة سرمدة وصولا إلى منطقة الغزاوية بريف حلب الغربي، والذي يبلغ طوله 30 كيلومتر، حيث يمر هذا الطريق بعدة مدن وبلدات هامة، منها الدانة، حزرة، ترمانين، دار تعزة، ودير سمعان. ثالثاً، مشروع صيانة وتعبيد الطريق الواصل من معبر باب الهوى وصولاً إلى بلدة رأس الحصن، حيث يخدم هذا الطريق عشرات المخيمات المنتشرة في المنطقة. ويأتي اهتمام إدارة معبر باب الهوى بتطوير قطاع النقل والمواصلات، بغية تأمين طرقات تخدم المواطنين وتساهم في تحسين الواقع المعيشي لهم، وكذلك سعياً منها إلى تحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية. قطاع التعليم العالي. قامت إدارة المعبر بتوقيع اتفاقية هامة مع جامعة إدلب، وذلك لتأهيل وتجهيز مستشفى إدلب الجامعي وتقديم كامل الكلفة التشغيلية له. وقد تم تدشين المستشفى خلال شهر نوفمبر الماضي، وبدأ عمله في تقديم الخدمات الطبية للمواطنين وتدريب طلاب الكليات والمعاهد الطبية وتأمين الاختصاص لطلاب الطب البشري. وبالإضافة إلى هذه المشاريع، قامت إدارة المعبر بعدة مشاريع هامة أخرى، من بينها تقديم الدعم المادي لثانوية سفيان الثوري الشرعية في مدينة إدلب، كما قامت بتنفيذ مشروع صرف صحي لمنطقة باب الهوى، بالإضافة لعدة مشاريع أخرى في مختلف المناطق المحررة. إن توفير الخدمة العامة لكافة الأهالي بأرقى صورة وأبسط الإجراءات هو الهدف الرئيسي بالنسبة للإدارة المدنية في معبر باب الهوى، سعياً منها للتخفيف عن الأهالي في المناطق المحررة وتقديم مثال جيد عن الإدارة الرشيدة وقدرة أبناء الثورة على شغل المؤسسات العامة وتطويرها بالرغم من حالة الحرب وعدم الاستقرار.